غادي يعذب بزاف. يحيى ملاك، زيريو، هشام، دلال، سمير الصراغي، la famille، دايما الناس اللي تيجي وداد. مع من راني؟ مع المهبول تاعنا. مع مالك جريو. رمضان مالك جريو. صح رمضانك تاني. ما كنتش غلط، انا كنت حابة طفله بزاف. يا عمري يا تنشوفني الكراسة تاعك ما نحبكش. شو رايكم في نظاراتي؟ مالك جريو. جيب لنا واحدة كيما مداري. شوفيني نهضر معاك الخمار غدوه دير. تروحي وين تروحي ما تلقاي كيفي انا، كنتي عمري وروحي انتي دمك فيه الخيانة. كيف مع مراني دوك حبيبكم ما تامنوش كي شفتو شحال فرحت، تفكرت ياماتي تاع بكري صغري. en plus نزيد اني مع هشام. مسا الخير عليكم، مسا الخير. وانا نقول لكم صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير وحفل الشباب شباب ما شاء الله. جاز قوة. حبيت نسقسيك برك، قول للناس اللي قالوا بلي هشام اعتزل، هل هذا صحيح؟ هل هذا صحيح؟ راني معاهم وناس اللي نحبهم. مازال عراس الله، مازال في عراسكم ان شاء الله نجيكم ونفرح لكم. جوزناها bien معاك اليوم والله، ربي يحفظك ان شاء الله وربي يخليك لينا ان شاء الله. و c'est un très très bon public اللي كان ما شاء الله. صح oui، عائلي وشباب وجوزنا معاه وقت حلو وربي يعيشكم. ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يخليك لينا ان شاء الله. شكرا، bye bye. صح. اوب رانا كيف اليوم عيسى فوتوغراف تاعنا، راني شابه ياك عيسى. عيسى معاش او لا لا عيسى مصورني شجعني تصاور اليوم. هيا بديت. اليوم جوزنا قعدة fort مع الدرابكي تاعنا بلال. يعيشك يسلمك. واش تقول les abonnés تاوعي؟ تهلاو فيها، عندكم لؤلؤ تهلاو فيها. انت اللؤلؤ. الله يحفظك.